يعني حابة نروح لسكة ايه مثلا؟ يعني مثلا ممكن نعمل حاجة روسي مصري. طب ما تيجي نقعد نجرب كده نكتب حاجه. خد قهوه, خد اتنين قهوه. هو علي يعني اول مره لازم انت بتدخل استوديو. تعالي نقعد كده نشوف نكتب ايه ونكتب حاجه روسي مصري كده. مش عارف قولي لي كلمه روسي كده. روسي مصري, مصري روسي مترجم يعني حاجه. قولي لي كلمه روسي. خراشو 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 ده يعني كويس. طب الضياع خراشو يعني كويس. عندك قلم؟ خراشو. لا لا استنى ماشي. وانا انت لما بتقعد تالف بروش افكارك. ماشي خلاص انا هسيبك براحتك. من على ودني بقى. مش انت كان عندك شعر كده عن الكلب او جايرو؟ اه كنت كاتب حاجه للكلب. ايه بقى؟ انا عندي كلب رود, كلب رود, كلب رود, خد تعالى هنا خد. بس الكلب ده تشاو تشاو. يبقى انا عندي كلب تشاو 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 بيشد يقول واو واو. كان عندي كلب لولو ابيض زي امه وابوه, سميته ميمي. أيوة. وبحميه بالشامبو وبسشوره بالسشوار وبفطره اي فطار. لكن ساعه الظهريه ياكل لحمه وخضار. كتبنا حاجه سكه الليل كده بالروسي. يعني ليل بالروسي يعني ايه؟ نوتشي يعني ليل. وبعد الظهر نوتشي يعني نوتشي نوتشي كده. لا مش نوتشي, مش نوتشي يا نوتشي. انا عمري ما عملت حاجه روسي. طب هات شعرك على جنب وحاول. انت بتعمل مزيكا, انا هقول لك الكلام وهقول لك طب اديني احساس عشان احس ان انا ممكن اجيب. احنا هنعمل قصه حب. تخيلوا سعيد دورسيكا بيغني روسي. بص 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 عملت حاجة كده لذيذة. ثانية افهم بتقول ايه. بص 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 ايه. حلوة دي قوي. حلوة دي والله حلوة. تيجي منها ابو محمد دي ازاي؟ طب تعالى والله نبني عليها. انا شايف نبني عليها ولا تخيل. تعالى نجرب كده. لا ما انت مش هتعرف تغني روسي. لا هو اصلا يعني ما احنا مش عايزينها تبقى حاجه مضحكه يعني. ماشي. عايزين نعملها بجد. شغل يا ديزي. اهو يلا يا فافا. الحمد لله مش عارف اول مره ابص لورا ما اعرفش اقرا. حلو الكلام ده جميل. لا البيت عليه قوي ديزل في جرب كده. Вечер город пустой. А ты стоишь на ма. هي دي مصنع دوي. هو ايه اللي بيحصل؟ اشوف اول صوتها ما يركب معانا على مع اننا عملنا تجارب كتير وكلها فشلت, بس كل مرة كنت بحس إن أنا عايزة أعمل أكتر وأكيد فيها حاجة هتنجح. Вечер город пустой, а ты стоишь на мостовой, и тебе почему-то грустно от того, что в городе пусто, от того, что вечер настал. А под вечер город устал.